السلام عليكم خاوتي. هذيك المرة درت لكم فيديو هنا، قلت لكم هنا يكون المد والجزر. دوك نحط لكم الفيديو السابق وشوفوا معايا. هذيك الجزيرة اسمها جزيرة تاتيو، كان البحر تقطع لها في البابور، واليوم راهو جزر غير عادي. جزر غير عادي، الناس هالي تمشي، كاين ناس تمشي، هذا كاع بحر normalement، الناس هاي تمشي، ما تبانكمش مليح في الكاميرا، هاي تمشي، هاي ليك الجزيرة، جزيرة تاتيو، عادي تروح لا تمشي. كان اليوم الجزر قوة قوة، عمري ما شفت جزر هكذا في حياتي. شوفوا معايا كيفاش، شوفوا معايا، شوفوا معايا. وهذا هذو اللي راك تشوفوا فيهم، هذو les rochers spécial خادمينهم باش يحصلوا فيهم les moules و les huîtres. وهذا كامل البحر، هذا كامل البحر. شوفوا كيفاش صرا الجزر، عمري ما شفت جزر كيما هذا، كيما اليوم ما كانش. هذا دوك نحط لكم فيديو قديم. هذه الجزيرة قطعوها بالبابور، تقطع بالبابور من لثم. شوفوا اليوم كي كان جزر كبير، الناس راهي تمشي على رجليها عادي، ما يبانولكمش في الكاميرا مني parce que راهم بعاد. انا نعرف نشوفو، ندير عملو ال zoom ونشوف. لا لا ما تقدرش تشوفهم بعين بالكاميرا. هم يمشوا للجزيرة هذيك بعد ما كانوا لازم لهم بابور يقطعهم منا من البلاصة هذه اللي راني فيها لتما كاين بحر يقطعك بابور. اليوم الناس كامل راحت على رجليها. معليش profita وتحويسه باطل، ما كان لا بابور لا والو، تكل على رجلي. mais وشنو الجزر تاع اليوم ماشي normal، الجزر تاع اليوم وحده عمري ما شفته. سبحان الله، تكون في بلاصة انت باش تروح بها تقطع بالبابور تلقى روحك رايح برجلك. منظر روعه، ان شاء الله تعيشوه. باش نفكركم هادو اللي يبانو هكذا طرق، هادو spécial تاع les huîtres spécial، فهمني. وهذا كامل بحر normalement غير مع الجزر، الجزر ماشي normal. الجزر تاع اليوم الصراحة انا دهشني الجزر تاع اليوم. ونحط لكم les vidéos تاوعي، نمونطي لكم فيديو هذا مع كي كان المد، وشوفوا الجزر كيفاش كاين. هذيك الجزيرة عادي الناس كانت هاي تروح تمشي. هذا تيليسكوب تحب تشوف به ولا، mais الصراحة منظر روعة. باش نفكركم هذيك جزيرة تاتيو، البلاصة هذه واسمها كيتو. voilà شوف صافي، خطرات تكون تعوم لهيه ومن بعد تلقى روحك تجي تعوم غدوه من ذاك ما تلقاش البحر، البحر تلقى شوفوا شحال بعيد، البحر راهو مور الجزيرة. على بالك يكونوا زعما الناس قطعت للجزيرة هذيك وكان مد قوي، كاين اللي يحصل ولا يعاود يروح البابور يجيبهم، mais قليل وين تسمع واحد تحصل صافي، بالك عمرها ما حصل واحد ولا. راني نوصف لكم، نتمنى كاش نهار ان شاء الله تشوفوها بعينيكم ان شاء الله. كاين ناس بزاف هم رايحين يمشوا للجزيرة هذيك، والجزيرة هذيك روعه الصراحة. انا رجعت لكم، راني هبطت البلاصة اللي كان صرا فيها الجزر. هذه بلاصة اللي راني نمشي فيها انا. شوفوا معايا، شوف ها حتى اللي تلقى هذوك les moules طلعوا ردوا بالنا برك parce que زليقه بزاف. الناس تهبط، الناس تهبط تجمع les moules، تجمع هاهم ليك les moules. شوفوا معايا les moules، ها les moules. هذه بعد الجزر يرجع هكذا، يرجع كاين les moules، يرجع الانسان كي يمشي بك يرد بالو parce que زليقه لهنايا. دوك بالك على بعد ساعة ولا ساعة ونص يعاود يرجع كيما كان. هكذا بلاصة اللي راني نمشي فيها انا، هذه بلاصة من البحر طالع فيها، غير مع الجزر برك تقدر تمشي. كاين اللي يحب يعوم، كاين اللي يحب يلم les moules، كاين. شوفوا الارض برك تعرفوا باللي بلاصة تلقى فيها كلش. انا نمشوا شوية ونشوفوا. كاين ناس بزاف تجي تلم les moules و les huîtres. Voilà، ما تقدرش تعرف وقتاش يعاود يولي البحر، mais وشنو ما يوليش بقوة، يولي غير بشوية، نقولوا يطلع غير بشوية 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 حتى وين يولي. هذه بلاصة اللي رانا فيها اسمها هنا d'origine بحر، غير كي ولات كي راهو الجزر بك مشى البحر. شوفوا معايا البلاصة، هاني كاين ناس تعوم. هو normalement البحر يكون حتى الفوق، mais كي راهو الجزر برك. اصبر نوريكم، راني لقيت بلاصة فيها les moules بزاف. Voilà يا ربي، شوفوا معايا les moules، شوفوا معايا les moules، شوفوا معايا les moules. شفتوا بعد ما يكون الجزر، شوفوا les moules، شوف هادو كامل les moules. نزيد نصور لكم شوية ان شاء الله ما نطيحوش برك. شوفوا معايا les moules، شوف شوف شوفوا les moules، شوفوا les moules، شوفوا les moules الله يبارك، شوفوا les moules الله يبارك. نسيت ما قلت لكمش عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله، والعقوبة العام الجاي. تشوفوا les moules، شوفوا les moules بعد ما يمشي البحر يقعد هذا les moules هكذا، وتهبط الناس تلايم les moules. يعني كاين اللي يحب ياكل، كاين اللي يحب يبيع، كاين كل واحد كيفاش. الحاجة اللي نحب نقولها، عندهم البحر هنا كيما نقولوا حنا كيفاش غني فيه بزاف، اللي عندهم حماية البيئة وكذا، تلقى كلش في البحر. ما نقدروش نمشي شوية parce que هنايا تعرف رجلك تهبط لداخل. نسيو نمشو شوية. Voilà voilà، شوفوا معايا les moules، شوف البحر مشى بزاف، بحر مشى بزاف. بالك بعد، بالك غدوه ولا يعاود يرجع البحر الفوق كامل والناس ت profiter. الناس غير يعاود يهبط يعاود، راك تعرفوا البحر كي يطلع يطلع معاه بزاف حاجات، كي يعاود يهبط يخلي les moules يخلي. ان شاء الله المرة الجاية نزيد لكم فيديو شباب. هاي يعطيكم الصحه، دعمونا ب abonner، يعطيكم الصحه.